هزيمة تاريخية للنادي الأهلي أمام بيراميدز 3-0، وبسبب الماتش ده احنا غالبا مش هنلعب دوري أبطال أفريقيا السنة الجاية. في الأوقات اللي زي دي، في اللحظات الصعبة اللي زي دي، بتبقى الموجة عالية، كله عايز يلبس كله. إدارة غلطانة، لا جهاز فني، لا أصل زيزو، لا إمام، لا بن شرقي، الحقهم يا بيبو، الأجواء دي. بس الحقيقة بقى إن أنا عايز أقول لك إن رصيدنا من الستر انتهى. الاهلي بقاله كتير قوي يستحق موسم صفري بكوارث. دينا كانت تتزق مره بعماد النحاس، تتزق مره بشوبيري اتألق في افريقيا، تتزق شويه بمحمد عبد المنعم، تتزق شويه بعلي معلول بوسام وهكذا. انما الحقيقه ان كمنظومه، بدايه من الاداره، جهاز فني، لاعبين، حتى الجمهور، كلنا نستحق الموسم ده لان احنا محتاجين نرجع نفسنا. فواحده واحده بقى كده، صلي على النبي، تعالى نتفرج على الاسباب اللي انا كاتبها، اللي من وجهة نظري في الاوقات اللي زي دي انت مهم، طالما هتنسى الموسم موسم للنسيان على بعضه، مهم قوي تكون عارف انت عملت ايه غلط، عشان تيجي ترجع تاكل وتدوس على افريقيا وتدوس على المحليين زي ما انت معتاد بتاعك. فمهم قوي تعرف انت عملت ايه غلط عشان ما نكرروش. مبدئيا انا عايز ابدا بتكوين فرقه كره القدم الحاليه بالنادي الاهلي. هل الفرقه دي اتكونت صح ولا اتكونت غلط؟ انا هاخد نموذجين اللي نجحوا السنه دي معايا منافسيني ونقارن بينهم. الزمالك اللي هو غالبا هياخد الدوري وغالبا هياخد الكونفدراليه، وبيراميدز اللي كسبني انا رايح جاي بمجموع الماتشين 5-0، ما جبتش فيه جون واحد. الزمالك جون ادوارد لو جايب 10 صفقات ونجحت منهم صفقه واحده، اللي هي خوان بزيرا البرازيلي ده، لو هنقول ان في واحده نجحت، وعدي الدباغ طبعا، دول محترفين. وبيراميدز مايلي والشيبي وعضل الفخوري ووليد الكارتي، ودول محترفين بيراميدز. تعال نقارنهم بالاجانب بتوعي. ليه بقى انا بدات بالبند ده؟ لان اللعيبه المصريه 90 بل 95% منها شبه بعض. شفت 3 4 عناصر شباب في انبي عملوا ايه النهارده في الزمالك وبيعملوا ايه عامه في الدوري. فخلينا نقول ان المصريين شبه بعض. تعال نقارن بالمحترفين الاجانب. تعال بقى معايا نشوف محترفين انا عامل ازاي. انا عندي 5 محترفين يا بيه: كاموتش، بالعمري، بن رمضان، بن شرقي، ناس واحد، وديانج انا مش حاسبه لان هو كيكا بيمشي. كاموتش مستبعد فني، انا جايبه اصلا اعاره 6 شهور، شفته 10 دقايق وانا دافع له بتاع 600 700 الف دولار بمرتبه. يعني انا الدقيقه من اللعب بتاعت كاموتش واقف عليها ب 60 الف دولار، فدي مصيبه، دي مصيبه لوحدها. نخش على المحترف التاني، يوسف بالعمري. انا يا سيدي بعد ما رضيتش اجدد لعلي معلول، ودي البند التاني اللي هتكلم فيه يعني، قلت من السنه الثالثه في عقد كولر، معلول مصاب، انا محتاج اجيب باك ليفت. فعملت ايه؟ لقيت الزمالك جايب بنتايك المغربي، فقلت والله ما انا راجع في كلامي، انا هجيب مغربي برضه. فرحت جبت يحيى عطيه الله، ولقيته مش راجع معايا وما جددتش اعارته، فرحت جبت يوسف بالعمري اللي هو حاليا مصاب، وحتى في الخمس ست ماتشات اللي لعبهم مش مستوى عالي. يعني قصدي لو شلت يوسف بالعمري من الملعب عادي ممكن تلعب بكوكا وشكري. يبقى انا المحترف الاجنبي ما قدمليش اي اضافه، فادي تاني محترف اجنبي. التالت هو اليو ديانج. انا اليو ديانج ولا مني بعته من كام شهر استفدت منه، ولا منه استفدت منه ماليا، ولا مني بلعب، ولا مني باخد منه فايده فنيه. فهو عندي بيعمل ايه؟ وانا وانت عارفين ان هو خلاص موضوع فالنسيا، فهو مش موجود، فهو ما بيدينيش فنيا ولا استفدت منه ماليا. فده المحترف الثالث الاجنبي بتاعي. سبت بقى الاثنين بين رمضان وبين شرقي، الاثنين بين دول سبتهم للاخر. بص يا سيدي الفاضل، بين رمضان قعد سنتين في المجر، سنتين كاملين في المجر، ما بيقدمش حاجه، وهسيب لك لينك الفيديو في الديسكريبشن اللي اتكلمت على الموضوع ده. وبن شرقي زيه. بن شرقي بتاع الزمالك حاجه، واللي راح قطر واللي راح الامارات حاجه تانية. ولو بن شرقي هقيم تجربته مع الاهلي، هو ممكن يكون لعب 6 شهور في اول 6 شهور، او بيخيم 6 شهور، حتى 5 6 ماتشات. جونه في الزمالك اول ما جه، وثلاث نقاط بتوع الحرس، ثلاث نقاط بتوع سيراميكا، وماتش السوبر، 4 ماتشات. ادي لعيب مليون و800 الف دولار في السنه عشان 4 ماتشات؟ دي فضيحه. بدات بالكلام على الاجانب لانه تاني، الاهلي عنده اسامي، بس اسامي كويسه محليا، انما اللي يعمل لك الفارق مش موجود. انا بقول لك بزيرة واخد الزمالك على كتفه وطاير بيه. بزيرة ده انت عينك كانت ممكن تجيبه لو انت عندك، وده البند اللي طلع اتكلم فيه، لو عندك ناس بتتقي ربنا تدور على لعيبه بالمستويات دي. انت ما عندكش ده. فاول سبب من اسباب الهزيمه هي كواليتي الاجانب بتاعك. حلو. خش بقى على سبب تاني. الاهلي في بدايه الموسم ما قدرش يجدد ما رضيش يجدد علي معلول، ولا يجدد لعمرو السوليه،
وما عرفش يجدد لربيعه ولا اكرم توفيق. 4 من المحسوبين من كباتن النادي الاهلي. اكرم توفيق في الاهلي من 2016، علي من 2016، ربيعه من 2012 او من 2011 وقبل كده كمان، خلاص، وعمرو سلام 2015. فانا بتكلم في لعيبه اقل واحد فيهم موجود في الفرقه من 8 9 سنين، عارف قيمه وشخصيه النادي الاهلي. ودي بقى اهم نقطه. اي نادي في الدنيا ليه هويه. بخروج 4 زي دول في فترة انتقال واحدة ودخول عدد كبير من اللاعبين في نفس الفترة خلى شخصية النادي مش موجودة. أنا بحس يا جماعة أنا بتفرج على الأهلي حاليا أكون في الاستاد النهاردة يعني. أنا بتفرج على فرقة كورة مش نادي ليه ايدنتيتي وليه هوية ولما يخش فيها جون ما فكش وفي كابتن ببص له في الملعب. يعني أنا على مدار الأسابيع اللي فاتت شفت 2 بودكاست، واحد لأحمد شديد قناوي مع عبد الرحمن مجدي، والتاني مع أحمد بلال مع شادي حبشي. الاتنين بيقولوا لك عشان يخشوا بس جوه فرقه الاهلي في كل واحد بقى من 2004، شديد في 2005 وقبليه احمد بلال كان بيطلع عينه، وعشان يتمرن مع الفريق الاول بيطلع عينه، وعشان يخش بديل في الفريق الاول بيطلع عينه، وعشان يلعب اساس فريق الاهلي كان بيطلع عينه. احنا حاليا اي بني ادم ممكن معدي من الشارع بيبص بصتين بدخله النادي الاهلي. ونسيت خالص ان لازم النادي يكون له هويه، يكون له شكل. ليك كابتن فرقه بتخاف منه، ليك كابتن فرقه ما ينفعش ترفع عينيك فيه. انا ده بفتقده. انا بحس ان احنا لما الاهلي خصوصا ماتش النهارده ماتش الترجي وماتش راعي الجيش، الفرقه في جون في الثانيه هي بتفك ولا كأنها فرقه خماسي. وده ملوش علاقه بالمدير الفني اللي انا هجيله بعدين، ده ليه علاقه بان انا مش شايف كباتن للاهلي جوه الملعب. وفعلا لما بصيت بقى على ال11 او ال15 اسم اللي لعبوا، مصطفى شوبير عادي مش كابتن فرقه يعني، لا جون كويس مش كابتن فرقه. ياسين مرعي ده جاي من فاركو من بره النادي اصلا. ياسر ابراهيم يمكن هو الوحيد اللي ممكن يكون في شخصيه النادي الاهلي. محمد هاني قديم في الاهلي بس عمره كان كابتن. ما انا شخصيا والله العظيم لو محمد هاني بيزعلي في الملعب، انا بلعب اي مركز في الملعب محمد هاني بيزعلي والله ما هضحك اصلا يعني، مش ده اللي بخاف منه. يعني احمد بلال بيقول لك ان هو في مره ما رضاش يباصي لحسام حسن، جاب كوره جون يعني وحسام بيقول له باصيها لي بدل ما تحطها جون، فقال له يا كابتن انا اسهل احطها بطن رجل جون. قال له لا خد تعالى يا حبيبي انت مين. ففي فرق شخصيات. فمحمد هاني ده لو كابتن فرقه مش يعني مزعل على حد هيضحك. نروح ناحيه الشمال كوكا صاعد، بالنسبه لنا 2001 صاعد يعني، مش راجل قديم يعني. تعالى نص الملعب مروان عطيه مش كابتن طبعا. امام عاشور اكيد مش كابتن يعني. احمد سيد زيزو مش كابتن. كل دول دخلاء على النادي يعني، زيزو داخل على النادي، بن شرقي داخل على النادي، حتى تريزيجيه هو بقى بعيد عن النادي بقاله 10 سنين. محمد شريف مخيف بعينيه بس انما مش كابتن. بن رمضان اللي نزل مش كابتن، مروان عثمان مش كابتن. تحس ان الاهلي فرقه اسامي ما فيش كابتن، مفيش صرامه، مفيش خوف. الاهلي زمان كان يبقى فيه في الملعب حسام عاشور، حتى لو في مشاكل رايك انت فنان، في هادي خشبه. انما الاهلي حاليا لا عاد بلا هويه، بلا فيش ايدنتيتي يا باشا. وده اتنقل بقى من الملعب للخط. ودي بقى النقطه الثالثه، الجهاز الفني. بص، ترب درب كوبنهاجن او ميتلاند او من اوكسبورج في المانيا، مش بعد ان هو مدرب درب انديه متوسطه في اوروبا ان هيجي انديتنا في افريقيا هيبقى مدرب فشيخ. دي قناعه غلط. انا عمري ما شفت النادي الاهلي بيغير مدير فني اجنبي زي ريبيرو مشيته في اول موسم ورحت باقي الموسم جبت مدرب اجنبي اخر ونجح. ناخد امثله. طيب 2022 الاهلي فرم موسيماني ومشاه، ولكنه ما كانش يستحق انه يمشي. ده رايي انا عامه، ده رايي انا. تمام. طيب رحت جبت في نفس الموسم الفتره المتبقيه جبت سواريش، نجح معاك؟ لا. ليه؟ اي مدير فني او اي رجل اجنبي عنده سيستم، عنده نظام. ايه اللي هو؟ يا باشا هاتني اول موسم اعمل فتره اعداد، اجيب الصفقات اللي انا عايزها، اعمل ماتشات اللي انا عايزها، وبعدين ابقى حاسبني. احنا عمرنا ما هنخلق السيستم ده لاي واحد اجنبي عشان نتفق. فالاجنبي يتجاب اول الموسم ويتساب لنهايه الموسم نفس الرجل الاجنبي ده، يا اما لو انت ايقنت في نص الموسم ان ده ما ينفعلكش مشيه وهات مدرب مصري يزق لك المرحله. كولر لما انت افتريت عليه برده السنه اللي فاتت ومشيته عشان الشباب اللي قررت ترمي ازايز عليه وهو خارج بقاعده الهدف ب2 قدام سان داونز يعني، حتى مش خسران، وقررت ترضخ للجمهور خوفا على الدوري اللي ناقص عليه 6 ماتشات واكن الدوري ده اهم بطوله في حياتك، ومشيت الراجل اللي كان يستحق يلعب كاس عالم للانديه على المجهود اللي عمله مع النادي، بس رضخت للجمهور ومشيته. صح؟ مشيته. انت بتخاف من السوشيال ميديا ومشيته يا سيدي. جبت مين؟ عماد النحاس، ابن من ابناء النادي،
راجل كان موجود في الجيل بتاع جوزيه، راجل فاهم النادي ده بيشتغل ازاي، في 6 ماتشات لم لك الدنيا. صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ طيب، يبقى تاني 2015 لما كنا بنعك مع جاريدو، لما حبيت تحاول تلحق الموسم جبت فتحي مبروك، ما وفقش في انقاذ الموسم. بس الاهلي في اخر ماتشات اللي كان موجود فيها فتحي مبروك ما بيتعادلش ولا ماتش تقريبا. يعني لو احنا بناخد لو فتحي مبروك ده كان خد الموسم على بعضه كان هياخد الدوري من فيريرا. السوبر المصري اعتقد فتحي مبروك خسر بس ماتش الكاس قدام فيريرا اعتقد. جيت في ماتش السوبر ما لحقتش تجيب مدرب اجنبي، قضيتها بعبد العزيز عبد الشافي اللي كان مدير ناشئين قطاع الناشئين او كان ماسك حاجه في النادي، ومع ذلك في السوبر كسب فيريرا. في اوقات بحتاج ولد من ولاد النادي يشتغل. انا ببص على الخط يا جماعه بره عن ترب وفشله، ببص الاقي المساعد معاه عادل مصطفى. مع احترامي والله العظيم لعادل مصطفى، هو افضل ولا عماد النحاس كرجل تاني؟ هو افضل ولا محمد شوقي كرجل تاني؟ قولوا لي يا جماعه. فانا حتى اللاعب عايز اخوف اللاعب ده بحد على الخط، انا مش لاقي يعني يستمد هويه النادي منه، انا مش لاقي مدير كوره محترم ومؤدب زي كابتن وليد صلاح الدين. ما ينفعش لعيب الكوره يا جماعه، لعيب الكوره عشان احنا يعني مارسنا الكوره على قدنا كده. لاعب الكوره ده لعيب بني ادم صايع، مش بني ادم مش صايع يعني فاشل، بني ادم مش عبيط يعني. فلازم يبقى عنده شخص فوقيه بيشخط وبينطر وبتاع. الادب اللي فيه وليد صلاح الدين مش طبيعي. فتاني اديني قلت لك كواليتي الاجانب رقم واحد سيء. اتنين كلمتك في خروج نجوم واسامي قديمه جوه النادي كباتن في الاهلي في فتره انتقال واحده. تلاتة جهاز فني جبته في نص موسم قلت له حل لي مشاكل حياتي، حل لي بقى. بص بقى يا معلم انا جايب لي 4 5 صفقات جديده واسامي كبيره ما ينفعش اقعدوا، يعني خليه مولفه كده على بعض وشوف هتمشيها ازاي كخطه. حتى الرجل التاني اللي معاه عادل مصطفى ما يخوفش فرخه، مع احترامي بقى ما يخافش قط، ما يخوفش لاعب كوره. وليد صلاح الدين كذلك. فانا حتى الناس اللي على الخط انا مش قادر عليها. فوق بقى كل ده كل العوامل دي بترجع مرجعيتها لمجلس الاداره. انا زي ناس كتير قوي والله كنت شايف ان كابتن محمود الخطيب كتر خيره لحد كده، وانا محتاج اغير دم مش في رئاسه النادي بس في قطاعات الاهلي بقى فتره كده بقى عامل زي المؤسسات اللي هي بتفشى فيها الجهل والعشوائيه وهي ماشيه وربنا بيستر. بس الحقيقه كنت لازم تتبروز فشلك في موسم. انا منذ ما جه كابتن محمود الخطيب واقتراح فكره لجنه تخطيط، وانا كمشجع اهلاوي ما استفدتش منها بجنيه. لجنه التخطيط دي كان فيها كابتن زكريا ناصف، كابتن مختار وكابتن محسن صالح. كابتن محسن الناس اللي فوق ال70 سنه كلها يعني ربنا يديها الصحه. كابتن محسن صالح كان ليه تصريح شهير قوي بيقول لك ايه، فرقه الاهلي دي لو جه ضربها اي واحد هتاخد كل البطولات او هتاخد بطولات كتير. كان بيسخر وقتها من موسيماني يعني وكولر يعني. طيب يا جدو محسن، ادينا جبنا اعظم اسامي مصريه موجوده على الساحه، وخسران دوري، خسران كاس، خسران رابطه، طالعين بفضيحه من افريقيا، غالبا ممكن ما نلحقش حتى الكونفدراليه السنه الجايه. عرفت يا بيه او يا جد محسن ان المدير الفني حاجه مهمه جوه النادي ولازم يبقى ليه صلاحيات وبياخد حقه، ولما محتاج صفقات يجيبها له وما يطفشوش. مش ان اللي بيعدي بيدير الاهلي بينجح، مفيش حاجه اسمها كده في الدنيا صدقت. الناس اللي زي محسن صالح وزي كابتن زكريا ناصف وكابتن مختار لهم كل احترام والتقدير، ما ينفعش يبقوا موجودين في الكوره وما ينفعش يبقوا موجودين في اكبر نادي بينافس على كل البطولات في مصر دلوقتي. يعني في الحقبه دي ليه؟ ان الناس دي عايشه على كوره من 20 سنه. النهارده الكوره دخل فيها تطور، سكاوتنج تيم، كشافين بجد، وحاجات كتير وعلم بيانات. انا ازاي النادي الاهلي لحد النهارده ما عندوش الحاجات دي؟ هتقول اصل الزمالك نجح بجون ادوارد وما عندوش كل الحاجات دي. حط سيستم وامشي عليه، والنجاح مش في اللحظه، في الاستمراريه. انت ممكن تنجح مره بالصدفه او بالتوفيق او لان منافسينك مش احسن حاجه، بس انت مش هتفضل تنجح كده طول عمرك. لازم تحط سيستم وطريق واضح واهداف محققه، غير كده انت مش هتوصل في حته. وخلي بالك افريقيا يعني سان داونز او ترجي او الوداد او حتى بيراميدز، الناس دي مع الوقت هيبقى عندها الحاجات دي هتسبقك. ففشلك في اختيار الاجانب نابع من الاسامي اللي فوق ال70 سنه اللي بقولها عليك دي، اللي بقولها لحضرتك بقول لك عليها دي. النقطه الثانيه بقى او النقطه يعتبر اللي قبل الاخيره يعني، هي برضو بعض الاسامي الاداريه اللي جوه النادي. انا النهارده نرجع للمشهد مع بعض كده. جمهور الاهلي كان بيتهم محمود الخطيب ومجلسه قبل تعاقد مع بن شرقي او قبل انتقالات يناير 25 لو انا الذاكره كده صح، ان هو بخيل على الفرقه وان الفرقه فاضيه. صح، احنا طلبنا صفقات بس انا ما طلبتش صفقات كيديه. وتاني
انا كجمهور ممكن انبسط بانضمام لاعب مميز كان في الخصم مثلا او في المنافس، انا انبسط كجمهور. انت كاداره ما ينفعش ده يكون الطريقه اللي بتدير بيها. انت احتياجات الفرقه انت المفروض انت عارف اكتر مني. انا بنبسط بلقطات او بمشاهد، مش انا اللي بدير النادي. فرق بين كونك مشجع وراجل قاعد على الكرسي بتدير. ما ينفعش كل اللي بيتقال على السوشيال ميديا تسمعه او بيتقال وسط الجمهور بتسمعه. ليه بقى؟ لان الكوره فيها متغيرات. ما هو النهارده انت هو جبت زيزو وامام مثلا وبن شرقي، جابوا لك حاجه؟ مش شرط يجيبوا لك حاجه. والحقيقه بقى ان كواليتي الاجانب هو اللي بيفرق. نرجع للنقطه الاساسيه، كواليتي الاجانب هو اللي بيفرق. بقى لك امثله كتير. خلي بالك الترجي كذلك، الواد الافريقي اللي بهدلنا في العوده، اللي كان بياكل ياسر ابراهيم وبياخد ياسر على الرئه ظهره وبيجري بيه، ده افريقي. الترجي جايبه مليون دولار. انت صرفت بقى كام مليون دولار على لاعب عندك وفشل؟ لو حطيتهم في حد زي ده، بس انت هتلاقي الحد زي ده ازاي وانت ما عندكش العين الكويسه اللي تجيب؟ يعني نرجع برضو للمشهد تاني. انت كان عندك كابتن محمد رمضان موجود خلاص، وجبت هاني رمزي في سكاوتنج تيم. مشيت هاني رمزي عشان محمد رمضان ما يحبوش لاسباب انا مش هحب اتكلم فيها خلاص. فالتلميذ بتاع هاني رمزي اللي كان جايبه في السكاوتنج تيم اللي هو اسامه هلال، انت مشيت هاني رمزي وحطيت اسامه هلال مكانه، ركبته يعني في البوزيشن ده، وامسك الماركتنج بالمره ويلا بينا. فالنتيجه ايه؟ النتيجه ان انا مشيت كولر في اهم وقت هو كان يستحق يروح في كاس عالم، وجبت مدرب ريبيرو من اسمه ريبيرو اعتقادا مني ان كلام اسامه هلال قران، فانا لازم اسمع كلامه. فيش مؤسسه في الدنيا بتدار كده، مفيش. وتاني انا مش عايز الفيديو يطول اكتر من كده. تاني، مجلس الاداره زي ما بياخد اللقطه في النجاح لازم ياخد اللقطه في الفشل. انت ما عملتش حاجه واحده صح ترضي ربنا تخلي حتى بنتستر. انا اول مره اشوف فرقه كوره في حياتي الدنيا مش جايه معاها سكه. يعني حتى الماتشات اللي هي زي ماتش زد اللي انت لعبت فيه كويس او ماتش سيراميكا، انت في الاخر برضو تحس انها مش عايزه، هي كوره مش عايزه. فيجي في ماتش زي بيراميدز ده، سيناريو الماتش ده بالذات 3-0 دول الاهلي ادعك 90 دقيقه كان بيراميدز بيطلع نار من بقه، ما كانش دي الحقيقه. بس انت تستحق سيناريو زي ده لان انت ما عملتش حاجه صح. فموسم يليق بالعشوائيه وبالانا والعجرفه اللي عند بعض المسؤولين اللي انتقلت لبعض الناس اللي في الملعب، فبالتالي دي النتيجه النهائيه. فمهم بعد كل اللي اتقال ده، دي اسبابي انا من وجهه نظري. انا عايز اسمع اسبابك انت في الكومنتات ونتناقش زي ما انت عايز. بس في النهايه موسم للنسيان وموسم كارثي، وتوابع عدم لعبك دوري ابطال افريقيا هتبان في الفلوس. فتمنياتي في نهايه الفيديو او في نهايه الحلقه، لو في يوم من الايام الكلام ده شاف لحد من المسؤولين، يا جماعه كواليتي الاجانب اللي يوقف فرقه كره القدم مش الاسامي المصريين. خصوصا بقى ان في عيال منهم مفروضه ومتنيه علينا، ومش على عشان حاجه. يعني انت مش ميسي بتطلع نار من بقك، انت ولا حاجه. انت هتلاعبني كونفدراليه، فانت بالنسبه لي ولا حاجه. فاي لاعب حاسس انه اتقل من الاهلي، لا احنا هنرجع بقى لايام زمان زي جوزيه وحسام البدري. اللعيب يهين نفسه عشان بس يلعب 10 دقايق في الملعب، يبقى له وجود في الفرقه. سهوله ان اي لاعب يجي من بره فيلعب عندي، لا احنا مش، ده مش مركز شباب، ده نادي الاهلي، نادي القرن، وبطل افريقيا 12 مره وبطل الدوري 45 مره. فلو انت متعود على نوع من الهلهله في انديه منافسه، ده مش عندنا، ده لاي لاعب. خصوصا بقى بعد الموسم الكارثي ده، ما ينفعش تكون بتكلمني في تجديد عقدك او انا عايز اخد زي فلان الفلاني ولا ترتاني لترتاني وانت اصلا مستواك سيء. يعني انت مالكش عيب تتكلم. وفي الاخر نهايه النهارده بعد نهايه اليوم او في بعد الجون الثالث، جون بيقول لك مش عارف شمال يمين صعدوا الناشئين، يمين شمال حاجه اللي ناشئين. يعني ناشئين ايه اللي انا استخدمتهم في الرابطه وما لقيتش منهم 3 4 عناصر ينفعوا؟ المنظومه كلها يا جماعه محتاجه تتغير. في اخطاء بجد كتيره قوي ومتراكمه قوي على مدار السنين، محتاجه بقى لا واقفه بقى نقف. انا خلاص ده موسم للنسيان وموسم فضيحه، لا خلاص يا باشا نوقف بقى، تعالى بقى نحاسب. مفيش حد فوق مستوى التقييم. فاعتقد دي النقاط كلها اللي انا كنت عايز اقولها. في النهايه يوم صعب وموسم صعب، بس الحلو بيعدي والوحش بيعدي وخلي بالك الكوره في الاخر كان المفروض في مجال الترفيه، هيبقى فيها صراعات وفيها خبط وكده. ف في نهايه الفيديو او في نهايه الحلقه لو انبسطت لايك وسبسكرايب، وكومنتاتك بقى مهمه عشان احنا محتاجين نتكلم هنعمل ايه الموسم الجاي، والكونفدراليه اللي هنلعبها اللي ما بتدخلش دخل كبير، يعني محتاجين نتناقش. السلام عليكم.